احسنت. احد الشهداء متقدم على حبيبته عده مرات ما انطوها، فالتحق للدوام، فقعدت يم والدتها، قالت له المهم قنعته انه ينطيها، يوافق على الولد. يعني قنعت ابوها مثل اي ما نقول. قنعت ابوها، راحت وافق على فرحانة، الولد. راحت فرحانة تريد تبشر حبيبها. فاتصلت علي مرتين، بالثالثة رفع الخط قبل، يعني من قد شده الفرحة ومستعجله، قبل قالت له فلان ابشرك انزل انزل وتقدم، والدي قنع. فقال صديقها قال لها مو فلان، فلان استشهد ونزلناه، رحمة الله على روح. فناس صدمت البنية، فقالت على لسانها، على لسانها قنعته انا ابوي، الموت شي قنعه. الله، قنعته انا ابوي، الموت شي قنعه، هاي الفرحة صار سنين تانيها، لبست البدلة وعبالي بي رجعه، حضنت القاع قل بشبقتي شبيها، انا متانيه وامك تريد تموت، انا متانيه وامك تريد تموت، دليني الرصاصة وانا حاكيها. الله، انا متانيه وامك تريد تموت، دليني الرصاصة وانا حاكيها، ما رداها ريحه وقلها يخطب راد. الله، ما عرقت خجل وتبيد رجليها. الله، ما رداها ريح وقالها يخطب راد، ما عرقت خجل وتبيد رجليها، لو جهبت مضيفه حكاية الغمان، هل مبين زلم تنفسر البيها، ترى بقصة الرصاصة القلب ما مجيوس. انا بقلبه، ترى بقصة الرصاصة القلب ما مجيوس، انا بقلب الرصاصة شلون الف. الله ضرغام، الله، ترى بقصة الرصاصة، الله عليك، ترى بقصة الرصاصة القلب ما مجيوس، انا بقلب الرصاصة شلون الفيها، امس حكاني، ترى بقصة الرصاصة القلب ما مجيوس، انا بقلب الرصاصة شلون الفيها، امس حكاني صبعي وقلت حلقة يجوز، ما حسب على حرمه وطاح راعيها، قالوا ما يجيك وبعد لا تنطرين، وقلت يخلص دوامه بشارة يلقيها. الله، قالوا ما يجيك وبعد لا تنطرين، وقلت يخلص دوامه بشارة يلقيها، اظن تقول لهم اظن شاف الشهيد بزفه يرجع هيك، ما وصل نطيحه زفته عليها. الله ضرغام، الله، اظن شاف الشهيد بزفه يرجع هيك، ما وصل نطيحه زفته عليها. ابوي بلا بخت انت الرصاصة شبيك. الله، ابوي بلا بخت انت الرصاصة شبيك، قسمت الحيط كان الموت تطيها، صارت قسمتي تعبت من هالليل. عافية، افكر تمشي يمتى بدون رجليها، قاطك والجفن، قاطك والجفن ما يمشن بفدراي، الراي البدلتي بنيشانك شريها. الله ضرغام، احسنت واجدت.